Böyle konuşalım mı? Ha? Doğru mu? Bunlar çok انه يساعدنا مشان كمان جوزي اذا شد وقام انه كمان انه اذا كم عمره؟ جوز 7 سنين. كمان جوزي كمان ضرب ظهره وكتفه وراسه. نفس المكان يعني؟ نفس المكان، نحن عائلة كلياتنا طالعين ولا انضربنا. ايه اسعفونا على المشفى القدس. كم قبل ايام هذه القصف؟ قبل اسبوع، قبل اسبوعين؟ يعني متى يعني؟ يعني انه شقد ان مقصوفين؟ نعم. قبل ما نجي لهون على تركيا قلنا شي 10 ايام. Ha. Muhasara altındaki bölgedeki evleri vurulmuş. Evleri yıkılmış tamamen. Yaşadıkları evleri. Eşi, oğlu, kızı yaralanmışlar. Diğer bir oğlu da orada hayatını kaybetmiş. رئيس أردوغان يعني ساعدنا إنه ما في لا بيت عنا هلا، ما في عنا شيء طاول. إيه إنه منا مساعدات، منا إنه بيت إذا طلعنا، يعني ما في طاول هيك نحن هلا طالعين، ما في عنا شيء طاول. الله يعطيه عافية، وهالشي الاستقبال إنه استقبلونا إياه وقايمين بهالخدمة الكويسة، والله يخلي لنا كمان الرئيس أردوغان كمان ساعدنا. Bize Erdoğan'dan başka kimse yardım etmedi diyor. Allah Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Türkiye halkını korusun, onlara yardım etsin diyor. Tanışıyorsunuz değil mi aileyle? 3 gün. Annesi صوبنا كليتنا رايحين، وأنا رايحة نمشي كان في قصف، وقتنا وقف هذا القصف وهي والضرب طلعنا. بعد ما طلعنا اجت فجأة القذيفة، قذيفة الدبابة. ما في ولا خبز ولا مي طاول، ما في شي طاول، هذا أكل قصف. Yani söylediği şey عنيف. Halep'le ilgili.